اتكلمت امبارح وقلت لحضراتكم عايزينها مدرجات هادئة، عايزينها مدرجات خالية من أي تجاوزات، عايزينها كل واحد يركز في ورقته، كل واحد يبص في اللي قدامه، وهو ده المهم بالنسبة لنا. أخبار كتيرة قوي ما تخصش عالم كرة القدم، أخبار كتيرة قوي تخص مسألة جمهور الأهلي، جمهور الزمالك، الأهلي قدم شكوى، الزمالك رد بشكوى، راجعنا الرابطة قال لك ما جاش حاجة. رجعنا مجلس إدارة الرابطة قال لك والله ما جاليش حاجة، ممكن تكون حاجات في السكة، ولكن اللي أنا عايز أقوله بكرر تاني وتالت ورابع، إحنا عايزينها هادية، عايزين نتكلم في الكورة، عايزين نتكلم في منتخبنا اللي رايح كأس عايزين نتكلم في منتخبات الشباب اللي رايحة كأس عالم، عايزين نتكلم في كأس العالم اللي جاي، عايزين الشهر الجاي نتأهل إن شاء الله لكأس العالم ونخلص بدري بدري، عايزين حاجات تودي كرة القدم المصرية في حتة تانية خالص. هو ده الأساس بالنسبة لنا. احنا قاعدين نجري بملف الرياضة عشان يواكب سرعة تطور الدولة المصرية. الدولة المصرية تروح البلد النهاردة، تروح تاني يوم، تروح بعديها بشهر، تروح بعديها بشهرين، تلاقي حاجات تانية خالص، وعمارات تانية خالص، منشآت تانية خالص، كباري تانية خالص، طرق تانية خالص. عايزين الملف الرياضي يجري بنفس القصة، فعايزين نركز في ورقتنا، وعايزين الموضوع يمشي بهدوء، عايزين نبص في الصالح، الحاجات اللي هتفيد، الحاجات اللي مش هتفيد مش هتروح في حتة، ما هي موجودة، مفيش مشاكل. أنا وجهت رسالة امبارح للجمهور، أرجو إن الجمهور يسمعني. كلمت حضراتكم على محمد الشناوي، وتواصلت مع الكابتن محمد الشناوي على كل التصريحات اللي سمعتها الفترة اللي فاتت. الشناوي زعلان، الشناوي عنده عرض من بيراميدز، الشناوي جاي له عرض من الزمالك، الشناوي مضى، الشناوي يجدد، الشناوي هيمشي، الشناوي رايح، الشناوي جاي، الشناوي رد الحقيقه عليا رد محترم. انا اعرف محمد الشناوي من سنين، وسافرت معاه وانا في اتحاد الكوره رئيس بعثه كتير جدا الحقيقه. لاعب على خلق ولاعب مهذب، سيبكوا في شهادتي في كفنيا، كل وقت وليه اداء، ممكن يكون في وقت افضل حاجه، في وقت غيره افضل، مش ده الكلام ولا ده الحديث. انا بتكلم ردا على المواضيع اللي اتقالت. محمد الشناوي رد عليا رد الحقيقه واضح جدا، قال لي انت تعرفني بقالك سنين، طلبتني في التليفون قبل كده اديتك معلومه؟ لا. طلبتني في التليفون سمعت مني حاجه؟ لا. سمعت ان انا اتكلمت؟ لا. اما جالي 4 عروض من دوريات عربيه ب5 6 7 اضعاف ما انا باخد، طلعت قلت لكم صيطوني؟ لا. قلت لكم انا جالي كذا فرفضت فاعملوا معايا واجب؟ لا. رحت للنادي قلت له عايز تعويض؟ لا. انا ما اتكلمتش وما بتكلمش ومش هتكلم. الله. طب بيراميدز؟ قال لي ما فيش بيراميدز، ما حدش كلمني. طب الزمالك؟ ما فيش الموضوع اصلا. يعني ايه؟ قال لي ما فيش، انا مجدد اوريدي في النادي الاهلي وماضي في النادي الاهلي، النادي الاهلي عايز يبيعني في يوم من الايام، جاي له عروض بارقام كويسه جدا، عروض عربيه، يعني مش عايز يبيع النادي الاهلي خلاص. لكن كل الكلام اللي حضراتكم بتسمعوه ده الشناوي لا يتحدث. الشناوي ما فيش، نو كلام، نو كلام. اقعد مع الشناوي ده ساعه في اي حته، قابله في اي مكان، مش هتطلع بمعلومه ومش هتاخد كلمه ومش هتاخد حاجه. بقاله سنين كده فعلا. انا لما قال لي كده خلاص اكتشفت ان هو ده الموضوع، اكتشفت ان هو كلامه صح. طيب هناك اقاويل وهناك اخبار مؤكده داخل النادي الاهلي اللي هيبدا ماتش فاركو محمد الشناوي، في مصادر مقربه من الجهاز الفني للنادي الاهلي ان اللي هيبدا محمد الشناوي. تسالني انا اقول لك حتى الراجل لو عايز يعمل روتيشن، حتى الراجل لو عايز يدي الشناوي ويدي مصطفى ويشغل الاثنين، مش بعد مباراه زي كده بتشيلها لحارس ملوش ذنب. انا شايف كل الناس واقفين، كل مصر واقفه على اصل مصطفى شوبير سند الكوره ما كانش ينفع، اصل اداها لكريم فؤاد ما كانش ينفع. مش ده الموضوع. مصطفى حارس كبير، مصطفى عنده ثبات كبير جدا، الفرقه ما كانتش في حالتها، مصطفى ما يحاسبش على الفاتوره لوحده. وبعد مباراه زي كده لو عندك حارس عايز تفوقه اديله المباراه اللي بعدها، وبعد كده اعمل اللي انت عايزه، بعد كده انت مدير فني اعمل اللي انت عايزه. شايف الشناوي افضل يقف، شايف مصطفى يقف، براحتك. ولكن الحق والعدل ان مصطفى حارس كبير وفي اوقات صعبه جدا، ولكن هو ما يشيلش ليله بالكامل لوحده. ده طبعا رايي الشخصي، ملوش اي علاقه بالاراء الفنيه. تتوقع حضرتك بخبره السنين ريبيرو يبدا بمين المباراه اللي جايه؟ هيبدا بالشناوي. هيبدا بالشناوي.
هيبدا بالشناوي. ده معنى كده ان هو ما زال بياخد قرار، ولا معنى كده انه كان اخد قرار وبيغيره، ولا معنى كده انه هيعمل روتيشن؟ بص يا كابتن، انا شايف ان يعني الموضوع ان يبدا بمصطفى الدوري ده بالنسبه لي كان مفاجاه. كان مفاجاه بالنسبه لي، الجول الاساسي للنادي الاهلي وجول الاساسي لمنتخب مصر ومحمد يا كابتن مصطفى عامل اداء رائع الحقيقه في كل المباريات اللي اخذ فيها فرص. يا كابتن سيف، النهارده مصطفى شوبير اداؤه الرائع اللي كان متميز جدا جدا في بطوله افريقيا كانت من سنتين. تمام. ان النهارده الجول الاساسي للنادي الاهلي في كاس العالم الشناوي. الجول الاساسي في اخر 6-7 ماتشات في الدوري، والراجل كان قاعد بيتفرج عليهم هنا في مصر، كان الشناوي. فانت الجول الاساسي لمنتخب مصر الشناوي. بص يا كابتن سيف، مفيش نادي في العالم فيه 2 اساسيين. مفيش نادي في العالم فيه جولين يعني معنى كلام حضرتك ان الراجل اخذ ان مصطفى كان هو الاساسي ثم هيغير ويدي الشناوي؟ هو النهارده هو سؤال، بس انا بسال السؤال ده للراجل. انت النهارده بدات بمصطفى شوبير الدوري. انت بتبدا مصطفى دوري على اساس ان مصطفى شوبير هيكمل وهيبقى اساسي. انت واخد قرار ان مصطفى شوبير يبقى اساسي؟ اكيد عامل كده. انا بقول لك انا احساسي ان الماتش الجاي هيغير وهيلاعب الشناوي. انا فاهم. انا مش بتكلم احساس حضرتك، انا بتكلم لو غير ولاعب الشناوي. قصد حضرتك انه كان اخد قرار غيره؟ طبعا. كان اخد قرار. ايوه يا كابتن صح. النهارده انت بص يا كابتن، بص ما انت قلبت الموضوع. انت الطبيعي انت النهارده عندك جول اساسي. انا والله اقسم بالله، انا يا جماعه انا بتكلم كلام كتير قوي. انا ماليش علاقه بلا بالشناوي ومصطفى شوبير. يا كابتن ما فيش حد قال لحضرتك حاجه. انت ليه دايما حضرتك بتقول الحته دي؟ يعني الامور فنيه يعني. انت بتحب يا جماعه. انا راجل بحب نفسي قبل اي حد. انا لما بحلل ده الكلام ده بيتاخد عليا. فانا النهارده لما بقول الشناوي جول اساسي النادي الاهلي، جول اساسي منتخب مصر، يبدا الدوري وانت عايز تدي مصطفى تديله، مفيش مشكله. انما انت كده عكست. انت النهارده، طب النهارده اقول لك الاهلي تعادل 2-2 وده جول اساسي بتاع منتخب مصر. انت النهارده هتعمل ايه الماتش الجاي؟ انت دلوقتي لو انت قعدت مصطفى شوبير دلوقتي بعد التعادل 2-2 وفي هدف الجول الاول برضه زي ما انت شفت الكوره برضه بصها غلط والجول الثاني. فانت النهارده انت ايه اللي انت عملته؟ لما تبدا صح، ابدا صح. ابدا بالشناوي جول اساسي منتخب مصر واساس النادي الاهلي. ادي مصطفى شوبير وساعد مصطفى شوبير يبقى موجود في منتخب مصر. انت عكست الايه. جول اساسي منتخب مصر الشناوي بقاله من 2018. ده جول اساسي يا كابتن شوبير. النهارده في العالم كله بيبقى في جول اساسي وجول بديل وجول رقم 3. ده المسمى ده معروف. كابتن شوبير مش معانا. كابتن شوبير في حته ثانيه يا كابتن. نعم كابتن سيف. حضرتك بتقول يا كابتن شوبير، فبقول لحضرتك كابتن شوبير. لا انا بقول لك كل حراس المرمى شوبير وشناوي. فانا طبعا يا كابتن الكلام واضح جدا جدا. انا ما عنديش كل ده بالنسبه لي. انا كمدرب حراس مرمى شايف ان الخير ان الشناوي اللي كان يبدا ويخش بعد كده مصطفى لو في ماتشات ياخد ماتشات في الماتشات اللي جايه دي والدنيا تمشي. انما انا شفت والله يا كابتن الاثنين في منافسه كبيره يعني بصراحه.